وغادي نديرو اليوم عاوتاني الدرس ديال الريفيو يونت 7 and 9 باج 115 ديال المقرر Gateway to English Unit 8 and 7 and 8. نبداو بالتمرين الأول. fill in the blank when necessary with one of the following relative pronouns. غادي نخدمو بواحد من هاد relative pronouns اللي عندنا هو كنا قلنا أنها كنديروها للأشخاص، which كنديروها للأوبجكت بحال مثلا animal ولا شي حاجة جماد لا تتحرك. that كنديروها تقريبا مع الأوبجكت ومع أيضا كشخص مع person. whose كتكون البيرسون، ولكن فاش كنهضر على واحد الحاجة نتاع واحد الشخص، يعني ما كنهضرش عليه هو، ولكن كنهضر على واحد الحاجة اللي هو ديالته. when فاش كيكون عندنا time الوقت، ماشي بالضرورة الوقت، يقدر يكون نهار، يقدر يكون شهر، مهم الزمن. where هو المكان، فاش كنهضروا على شي مكان بحال مثلا مراكش is the city where I lived، مثلا فين كنت ساكنة مثلا، ولا فين ساكن مثلا. number 1 there are times I feel I want to be alone، يعني كاينين بعض الأوقات اللي كنحس أني باغي نكون بوحدي. إذا هنا عندي there are times، هنا عندي expression of time، عندي الوقت يعني الزمن، إذا غادي ندير when. That the athlete won the race last week. The athlete هو واحد الرياضي اللي ربح سباق السيمانة الفايتة. إذا athlete واش هو person واش هو object. Of course he is a person، غادي نديرو وكنهضروا عليه هويا لأنه هو اللي ربح، إذا كنديرو هو. 3 This is the factory produces cars in Morocco. هذا هو المصنع اللي كينتج سيارات في المغرب. إذا حنا كنهضروا على the factory واش هو شخص ولا شيء، إذا هو واحد الشيء ماشي person، إذا غادي نديرو which ولا that حتى هي صحيحة. 4 she is the woman، هي إنها المرأة التي is interested in helping the children of this village، اللي هي مهتمة باش تساعد الأطفال اللي كاينين في هذا الفيلاج. إذا حنا هنا كنهضروا على the woman، ما كنهضروش على شي حاجة ديالتها، كنهضروا عليها هي. إذا كنديروا who. 5 Casablanca is near Rabat is one of the biggest cities in Africa، يعني كازابلانكا اللي كاينه قريبه من الرباط هي واحد من اكبر المدن في افريقيا. اذا هنا كنهضروا على كازابلانكا as an object ماشي كبيرسون، اذا غادي نديرو which، ما غاديش نديرو where. علاش؟ لان كنهضر عليها كسيتي. اوكي. 6 طاهر بن جلون has written interesting novels in French is well known at the international level، يعني طاهر بن جلول اللي كتب بزاف ديال novels بالفرنسي اللي هما مثيرين اهتمام. is well known هو معروف مزيان في واحد المستوى ديال العالمي زعما. هنا كنهضروا على بن جلون غادي نديرو هو. 7 I'm looking for a house in the country، كنقلب على واحد الدار في الكونتري، في هاد الكونتري هذه. I can live the rest of my life after I retire، اللي غادي نسكن فيها بقية الحياة ديالي من بعد ما نخرج من الخدمة، يعني تقاعد من الخدمة. إذا هنايا كنهضروا على place which is a house، غادي نديرو where I can live the rest of my life. That's the girl، هذيك هي البنت. Father is the mayor of the city، للأب ديالها هو العمدة نتاع هاد المدينة. إذا هنا كنهضروا على person اللي هي البنت، ولكن واش كنهضروا عليها هي ولا كنهضروا على واحد الحاجة اللي هي ديالتها؟ الحاجة اللي ديالتها في الجملة هو باها. إذا that's the girl whose father، ماشي who father، whose father اللي الأب ديالها is the mayor of the city. B fill in each blank with one of the following words. عندنا moreover, however, despite, therefore, and not only. The sun shines for more than 300 days in a year in our country. We don't benefit from solar energy. يعني الدولة ديالتنا كتشرق فيها الشمس كتر من 300 نهار في السنة.
حنا ما كنستافدوش من الطاقه الشمسيه. اذا هنايا كاين واحد النوع ديال الكونتراست. اذا غادي نديرو however، رغم ذلك، رغم انه كتكون الشمس على اكثر من 300 نهار في السنه، حنا ما كنستافدوش من الطاقه الشمسيه. 2. Our employer refused to increase our salaries, our insistence and continuous strikes. يعني هذاك الشخص اللي مخدمنا رفض انه يرفع لنا من السالير ديالنا. our insistence هو زعما بحال قلتي كتانسيستي، كتاكد، يعني الاصرار ماشي تاكد، رغم الاصرار ديالنا والاضرابات المتتاليه ديالنا مستمره ديالنا. اذا هنا كاين ايضا واحد النوع ديال الكونتراست، ما عندنا لا نقطه لكن في وسط الجمله ما كنديروا لا نقطه لا فاصله. هنا هي despite، يعني ما بغاش يزيدنا من الصالير من الرغم من الاصرار ديالنا والاضرابات اللي كيديروا. 3. That company produces computers. هذيك الشركه كتنتج لنا الكمبيوترز. compact disks يعني الديسك المبرمجه. and softwares. هنا عندنا نقطة فاصلة. it invests in car making، يعني كنضيفوا واحد المعلومة واحدة أخرى على ديك الشركة، يعني كتستثمر في صناعة السيارات، يعني كنديرو moreover. 4. international investments in our country will boost، يعني واحد الاستثمار عالمي اللي هو international في الدولة ديالنا will boost غادي يرفع لنا our economy but also، ولكن حتى monetary value، يعني القيمه نتاع العمله ديالنا. اذا هنا كنلاحظوا ماشي غادي يرفع لنا غير الايكونومي الاقتصاد ديالنا، ولكن غادي يرفع حتى من قيمه العمله. اذا هنا not only، هنا اوتوماتيكمون عندكم but also غتستنتجوا انكم كديروا not only لانها كتمشي كلها not only but also. 5. Many interesting measures have been taken by the current government, particularly in social and economic fields. نقطة فاصلة. therefore فاصلة we notice a considerable improvement in the standard of living. يعني many interesting measures، بزاف ديال المعايير اللي هما مثيرين للاهتمام have been taken، تخادوا من طرف الحكومة هي government current الحالية، particularly خصوصا في social and economic fields، يعني في المجالات السياسية الاقتصادية والاجتماعية. therefore بحال قلنا كاين واحد النتيجه ولا therefore اذا we notice كنستنتجوا كنلاحظوا هي we notice a considerable improvement، واحد التحسين كبير بزاف في the standard of living، معايير ديال living هي العيش. C. rewrite the following sentences starting with the word suggested. عطاكم هاد الجمله هادو غادي تعاودوا تكتبوهم بداك بناخذوا داك الشيء باش ديالنا الجمله. Who traveled with Barbara to New York؟ شكون سافر مع باربرا لنيويورك؟ So the boss wanted to know who had traveled with Barbara to New York. إذا هنا عندي traveled simple past، إذا simple past في reported speech كيرجع لنا past perfect. 2. I have been reading an interesting novel this week. يعني كنت كنقرا واحد النوفل اللي هي مثير للاهتمام هاد السيمانه هادي. My friend said، يعني صديق ديالي قال that he had been reading an interesting novel that week. So I have been reading هو present perfect continuous، كيرجع لنا في reported speech past perfect continuous. والحاجه اللي تبدلات عاوتاني هي البروناون. في الجمله الاولانيه عندنا I، يعني كيهضر هويا، ولكن فاش نقول الصديق ديالو الهضره ما غاديش يقول I، ما غيهضرش على راسو، غادي يهضر على الصديق ديالو، غادي يقول هو. اذا تبدلنا البروناون، البيرسونال بروناون من I رجعت هي او لتشي، لانه ما عرفناش واش بيرسون واش بنت ولا ولد، من الافضل ديروا هي وصافي. ايضا تبدلت لنا that this ورجعت that، يعني this في reported speech كترجع لنا that. 3. If negotiations fail between demonstrators and officials, the police will resort to force. An official declared. هنا شنو عندنا؟ that if negotiations failed
عندي fail في الجملة في simple present. إذا في reported speech كترجع ل simple past between. المهم تكملوا داكشي اللي في الجملة. The police would resort to force. إذا هنا عندنا will resort simple future كترجع لنا would plus the infinitive. For what about starting our revision this afternoon. يعني علاش ما نبداوش الريفيزيون ديالنا هاد الافترنون. Bob my classmate suggested اقترح علينا. ما غنكتبوش what about starting وداكشي، غنشوفوا شنو تقترح في هذاك الجمله. تقترح ان احنا نراجعوا this afternoon. اذا to start our revision that afternoon. عاوتاني عندنا this رجعت that. فاش كيكون عندنا suggest advised ordered بحال هادو اللي هما كيتسموا comments كنديروهم حنايا كنديرو to. اوكي وكنتبعوه الانفينيتيف. بحال هنا عندي suggested to start our revision that afternoon. 5 you must bring your homework done next week. يعني خصكم تجيبوا التمارين ديالكم مقادين السمانه الجايه. The teacher insisted أصر that we had to bring our homework done the following week. هنا عندنا you must كترجع لنا had to في ال reported speech. you هنا لأن teacher هضر مع كاع الأقسام. إذا فاش غادي تجي تبغي تهضر على داكشي اللي قالكم الأستاذ غتقول قال لينا حنا ماشي قال ليهم هما، لأن كتكون حتى نتايا. we had to bring our homework your homework رجعت our homework done the following week. next كتكون the following week. It's rude to interrupt people. You must wait until they finish. زعما واحد الحاجة خايبة أنك تقطع الناس، خاصك تسنى حتى يساليو. So the mother advised her son not to interrupt people باش ما يقطعش الناس فاش يكونوا كيهضروا. And he had to wait until they finish. وخصو يتسنى حتى يساليو. 7 Rabat City Council has just held an international conference on water. So the journalists informed us علمنا that Rabat بلي رباط Rabat City Council المجلس نتاع الرباط had just held an international conference واحد المؤتمر عالمي على المياه. إذا هنا عندي has just held هذه هي present perfect كترجع لنا past perfect. 8 the report will be broadcast on all the national channels within 3 days. So the report يعني هذا التقرير غادي يتنشر في كاع القنوات الوطنية في خلال 3 أيام. إذا the government spokesperson announced that the report would be broadcast etc. عندي هنا will be كترجع ديك will كترجع would وكتبقى be اللي هي الانفينيتيف. شوفوا آخر تمرين. What would you say in the following situations. شنو غادي تقول في هاد الوضعيات اللي محطوطين عندك هنايا. Number 1 a friend of yours واحد صديق ديالك قال لك my water bill is usually expensive. What should I do. يعني هذيك ديال الماء ديالو زعما ديك الورقه ديال الماء دائما غالبا ما كتجيه غاليه. اشنو خاصو يدير شنو خاصني ندير. مثلا انت you give an advice غادي تعطيه واحد النصيحه. مثلا تقول ليه you ought to write a complaint letter to know what is the problem. خاصك تكتب واحد رساله اللي فيها واحد الشكايه باش تعرف شنو هو المشكل. 2 you discovered that a friend of yours is not faithful. اكتشفتي ان واحد الصديق ديالك ماشي faithful يعني شي واحد خائن. express regret انت غادي تعبر على الندم ديالك. اذا علاش غادي تندم. واش غادي تندم انه ماشي faithful ولا غادي تندم انه تعرفتي عليه. اذا of course غادي تندم اصلا انك عرفتي هذاك الشخص. غادي نقولوا مثلا I wish I hadn't known such a person. يعني كنتمنى لو اني كاع ما عرفت بحال هذاك الشخص في الحياه ديالي كاملها زعما.
هذا هو الاخر ديال الدرس. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، وإلا ما فهمتوش يعني راه ما فهمتوش الدروس اللي قبل، خاصكم تمشيو ترجعوا ليها، اللي هو خصوصا اللي تقدروا تلقاو فيه مشكل هو reported speech. هو راه سهل، ولكن المشكل اللي فيه انه فيه بزاف ديال الحوايج اللي خاصكم تعقلوا عليهم، داكشي باش تيجيكم صعيب. ممكن ما قلت لكم هذا هو الاخر ديال الدرس. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. وإلا عجبكم الفيديو متنساوش تضغطوا على جيم، وإلا كنتو جداد في القناه كيف ديما متنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب، وايضا تفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ان شاء الله. وبارطاجيو لاشين مع الناس الاخرين اللي ما عارفينش كيفاش يجاوبوا على التمارين ولا كيلقاو صعوبات في القسم. وكالعاده شكرا على المشاهده، والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.